D'ailleurs, on va enchaîner tout de suite, justement Les faits divers. La rubrique زندا إلا تعرفها, les faits divers, c'est les faits اللي صراو l'hiver. هاد l'hiver هدايا اللي راح نهضروا عليهم, راح نهضروا على ال comité d'organisation تاع la Coupe d'Afrique هذه. كيفاش هذايا l'Angolais خمم يورغانيزي Coupe d'Afrique؟ وكيفاش يخمو يمدوا له يورغانيزي Coupe d'Afrique؟ عباك باللي بدينا نماركيو المشاكل اللي بداو, la liste راهي ما تخلاش. عباك باللي c'est incroyable, jamais ما شفناها, كل يوم problème جديد معاكم انتم. ما كاش الماء في la douche. Les douches ما عندهمش الماء, les joueurs ل الصغار يتيريو عليهم برصاص, تروح تلعب ماتش تاع شي الله الله يرحمهم تاع الطور. الله يرحم اللي ماتوا على جال un match de foot, هذه شغل c'est و normalement au moins يريبورتيوها ولا يحبسوها باش يموتوا الناس وغدوه من داك تلعب ماتش والناس كي تماركي تفرح. لا, je suis pas d'accord. تسمى pour être un peu sérieux, نحاول شويه الضحك. انا نتكلم مع les حياته, عيسى حياته. عيسى حياته. Normalement la Coupe d'Afrique هذه ترفدها كيما راهي la statue هذيك تاعكم وتعطيها للطوغو directement, ما par تما par respect. كاين ناس جاو يلعبوا Coupe d'Afrique تاعك على جال دراهمك, على جال تشيبات تاعك, وماتوا هادو كاع على ظهرك. ارفد la Coupe d'Afrique هذه symboliquement, قال عطوها للطوغو. واش ما داروش même pas des brassards noirs ولا انا ما شفت والو. شغل normal normal. لا لا لا. Même pas دقيقة حزن. Même pas, ما شفنا والو, ما comme si ما صرا. شغل حبوا ينسيونا واش صرا. هذيك غدوه من داك تنساها, شغل تولي amnésique. Normalement لا, على بالك هاد انت راك في l'Europe, على بالك كان هذه صرات في l'Europe. دوك مازالوا يهضروا عليها, وش بيه كان راهم كاع في الحبس. كلام كبير, ماشي l'Europe, نحكيو على الانجليز. Supporters يطلبوا policier, bon ما تصراش. نحكي لك لو كان يمسوا policier الماتش ما يتلعبش. Alors صغار ماتوا برصاص. المهم déjà بدات هذه برصاص. ال deuxième problème. كاين انا حاجه ثاني, على بالي انت من الانجليز شفتها, ال gazon هذاك اللي راهم يلعبوا فيه, هذا gazon. ماشي gazon هذاك, كان والله سنيوه تاع قلب اللوز. لا لا, حشيش مقطفه صبغوها بالخضر. ايوا. هذا النعناع, tisane هذه. والله راهم يلعبوا فوق النعناع. يا ما تما ما je sais pas est-ce que نتوما موالفين تلعبوا بالون. بالك لازم des chaussures spéciales ولا واش قلت؟ لازم chaussures فيها مسمار هكذايا piqué, لازم تبيكي هكذايا وتغرس رجلك هكذا بها في le sol. والبالون هذاك كيفاش دير؟ البالون لازم يوزن 50 كيلو باش ما يهربلكش منا ولا منا كي يقيس في الارض. وفهمونا كيفاش راكم تلعبوا les matchs 4 5 6 matchs en 3 jours في ستاد واحد. عباك بلي حنا في الحومه هنا الفوقا ستاد دخلوا يريح تراب, pourtant تراب tuf, وكي يلعبوا صغار قال استنى غدوه لعب ماشي دوكا. نتوما جايين تصفوا في الغاشي شغل la chaîne انا l'usine تاع البالون ولا واش هاد الحكايه هدايا؟ و حتى les souliers مساكن ولاو يطيروا لهم les joueurs, joueur يكون يلعب soulier يطير. إيه، ما فهمتش انا كاع les joueurs تشوفوا بالحفا, واحد صايفي واحد 20 minutes هو بالحفا, بعد قالوا له اسمع, شغل بدا يحس ال choc. قالوا له double soulier, عندو deux souliers واحد فوق الاخر هكذا, يطير لك واحد, on sait jamais تقدر تزيد تيري بال deuxième. هادي شوف. لا تبهديله. حنا رانا في 2010, normalement كاين quelques pays اللي يقدروا يورغانيزيو حاجه كيما هادي. Sinon اللي ما يقدرش واش يا خويا يريح يشوف يجي يتكاليفي. ما يقدرش يورغانيزي Coupe d'Afrique تاع les petits bois ولا تاع les هذه تاع les pouces ولا الزربوط ولا هذيك اللي دارت في تونس سكر والله ما شاء الله. اما تاع تونس اللي بعثنا مصر الى المنزل, رفدوا فاليزتهم ودخلوا الى الدار. هيا هيا. شحال ايه حرامي. شحال حلوه هذه. ان شاء الله تتعاود بالك وبك تلاقاو بكم demi-finale الى ربي يحبنا ان شاء الله يا ربي نكاليفيو نهار الاثنين يا وليدي. على بالك نزيدو نتلاقاو بكم هاد الخطره تما. شتو شتو ستاد فارغ راك حتى جزائري. La veille كاع يتعمر. Tu vas rien comprendre. صغار تحبط à pied تلحق قبل الماتش، تتكذب. معليش ان شاء الله ما نهضروش دوكا. مهبول نتايا صغار بيرجا وبحر كيما قال لك على جمل كيما حبيت. Pour finir برك مع هذه l'Angola la Coupe d'Afrique، حبيت نقول لهم باللي على بالكم باللي les journalistes étrangers اللي راهم من تما تاع العالم كامل، باش تشوفوا باللي تبهديله، عباك باللي رايحين مور ال groupe tour هذايا préliminaire راهم رايحين يبويكوتيو ويروحوا. قال لك parce que ما كاش connexion، ما كاش الماء، ما كان والو في l'Angola هذيا، تليفون باش يعيطوا réseau ما كاش. ميته ميته ميته. تحب تفليكس. على بالك باللي تحب تفليكسي ما ما كاش. كان والو صاحبي. على بالك باللي حنا فوري à côté شغل مايكروسوفت، محاينك سيد يقول لك تما باش يبعث mail، قال لك 15 يوم باش يجوانتي، زعما كي يدير زعما télécharger pièce jointe يكتب له dans 4 ans 3 mois et 18 semaines. ها يا سيد، يبعثها مع حمامه تلحق. l'Angola هذه حبينا. احنا on a rien contre les pays africains كيما نتوما l'Angola normalement basket تورغانيزيو chaque Coupe d'Afrique، معليش نتوما معليش واحد ما parce que vous êtes une nation de basket، mais sinon ال foot je pense que شويه كبيره عليهم، malgré que le stade تاع لواندا c'est les بناوه. شنو؟ C'est les Chinois اللي داروا le nid d'oiseau تاع بيكا تاع les Jeux Olympiques. ما تمسش يبني روحو كيما يبني لواندا. مدرح جاب مدرح. بعثوا les chutes، بعثوا لهم les chutes تاع ستاد تاع la Chine اللي داروه، les chutes تاع ال béton، les chutes تاع الحديد، قالوا مونطي le stade. قعد شويه كان حشيش في الدخله في la Chine هذاك اللي عفسوا عليه كاع الشعب، قالوا هيا روح دير له gazon به، راح يخدم به يلعب به terrain. J'espère ما يتبليساوش les joueurs ديالنا. ان شاء الله يا ربي. و j'espère نروحوا بعيد و bon courage، ان شاء الله رانا معاكم ونهربوا، احنا نهربوا من الخدمه باش نشوفوهم على بالك. وعلى جالكم الخدمه راح تهرب منا. وانت؟ كيف كيف، والله غير كيف كيف، ممكن الخدمه نعيط نسيك راني مريض ما نقدرش نجي. D'ailleurs فكرتوني par rapport لهادو اللي راهم يمونكيو الخدمه والمسيد، الفيدراليه الجزائريه لكره القدم ما يدخل لكم الى يحوزوكم من الخدمه ولا زعما يحوزوكم من المسيد، تقدموا la fédération يديروا لكم des justificatifs كاع، تسمى يكتبوا لكم كاع voilà تغيب لانه جاء يرى المقابله كذايا، باش تدخلوا les billets باش تدخلوا تقراو بهم في المسيد. من نهار الاثنين كاع نهربوا، واحد ما يخدم على الخمسه، واحد ما يخدم. ما كاش. J'espère برك هذاك اللي يعس الحدود يكون خدام، parce que ولا هو ما خدمش يتساقط. الا راكم حبيتوا تغزوا الجزائر يا وجوه الشر، نهار الاثنين على الخمسه c'est l'heure idéale، ما كان حتى واحد برا صاحبي. وان شاء الله يا ربي يوفقنا ونحيو كالعاده الكلمه الاخيره نعطوها لخونا زنده. وقبل ما نحيو كاع les fans تاع خرطوم تي في وتاع Algérien زنده في اليوتيوب، في الفيسبوك، في ديلي موشن، les فليكسبوك، وين حبيت كاع الدنيا complète. Tout terrain. وين حبيت نحيوكم. Tout terrain. يعطيكم الصحة، سمحوا لنا إلا ما نقدروش نجاوبوا كامل les messages، على بالك باللي sinon هكذا لازم الناس بواحد 30 يد تمشي en même temps كل يوم. الله يبارك vous êtes très nombreux. دايره راح نريبونديو لكم هكذا فيديو كاع اللي كتبوا لنا les messages، نحبوكم بزاف وتحيه الجزائر. و c'est grâce à vous اللي كما قال لي روصاري وشاو صاري كامل هدايا قاعد الحفله هذه، وان شاء الله تكمل. وخويا زندا كلمه الاخيره يا خويا العزيز. خويا والله العظيم ça m'a fait plaisir كي كنت ضيف شرف عندكم. C'est partagé. مرحبا بك كل وقت. ان شاء الله، وانا ودي ان شاء الله نجي عندكم تما ونتلاقاو تما في عين المكان. ان شاء الله خرطوم تي في ان شاء الله تجي لنا البيرو نديرو فيها فيديو، على بالك تكذب. اذاعه خرطوم تي في الانترنتيه، وان شاء الله نديروا فيديو حنون لخوتنا الجزائريين، ونزيد نحيي خوتي الجزائريين كاع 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 بصفه عامه وبصفه خاصه، وخوتي المغاربه التوانسه الليبيين والخرطوميست السودانيين كاع. يا وليدي تحيا السودان، تحيا السودان. وربي يخلينا بلادنا ان شاء الله. ان شاء الله. Viva l'Algérie وتحيا الجزائر، تحيا الجزائر، تحيا الجزائر خويا. على خير. الله خير. وهكذايا تخلا je pense que نكملوا l'émission تاع اليوم. Ah oui، مازال الصدى، سمحوا لنا، ايه كمل. Je pense هكذايا كملنا l'émission تاع اليوم اللي درناها avec le premier invité تاعنا، وان شاء الله la prochaine fois y aura d'autres invités وهذا ما اه oui، بالك جاية ماريا كاري، على بالك بلي الالبوم هذاك وداير حاله اللي خرجاتو، هاي جايه، بالك نجيبوها خرطوم TV السمانه الجايه. كونوا معنا، انا راح نقول لكم voilà. آه ان شاء الله. صحيتم.